صح كاع في ال démarrage. تمتم با با réaction. ايوا. دياكو 1 2. هنا ن absorber l'attaque باش ما يقيسنيش، شغل نمتص l'attaque تاعو، نعاود ن attaquer ه باش انا نقيسو، و c'est l'attaque la plus facile باش ت marquer بها. مستعد بزاف، septième mondial، champion d'Algérie plusieurs fois. رباح عبد الرحمن، ceinture noire deuxième dan، champion d'Algérie، diplôme en entraîneur. كاراتي دو هي معناتها le combat à mains nues، وهي فنون قتالية اللي كانوا يمارسوها في قديم الزمان les Japonais. كانت رياضة تاع حرب، تقدر تستعملها في ال self-défense، تحامي على نفسك. في القديم كانوا ما يستعملوا والو، يستعملوا غير الايدين بلا les gants بلا les protège، بالايدين، وكانوا فيها بزاف les blessures. ودوكا الحمد لله تطورت، ولا عندنا les gants، les protège tibias، les protège pieds، les protège dents، gilet، mawashi تستعمل les hanches تاعك، c'est des attaques. mawashi هنايا، attaquer هنا بهذا mawashi، العكس هنايا وترجع كيما mae geri. لازم يكون retour de frappe باش يخرجوا les attaques ملاح. كلمة gyaku، شنو هو gyaku؟ حركة تستعملها بهذه. لازم تكون la hanche تاعك الدور هنايا. ت attaquer gyaku هنا وتعاود ترجع. و kizami تجري الفوق. kizami بهذه هنايا. yoi معناتها هنا توقف هنايا باش تبدا المنافسة ولا ال combat تاعك، تستعد للمنافسة. واش راك ديروا؟ راك تفرك فيها هكذا يا خويا؟ هذه هي les étirements، le grand écart، باش يساعدوك في حركة mawashi، ura mawashi، يكون عندك la souplesse. ما توجعك والو وانت صاحبي؟ ها كاش ما يصرى بك ولا بن عمي ولا تفرك فيه هكذا يا خويا؟ علاه؟ هو مليح باش نطلع les jambes مليح. وانت يا صاحبي ما يوجعوكش رجليك هكذا؟ وانت يا صاحبي ما تعياش؟ صاحبي ما تعياش، ما يوجعوكش رجليك؟ واسمك؟ صحيح. واش من ال ceinture عندك؟ خضراء. حنا نعرفوا بلي الكاراتيه فيه كيما نقولوا حركات شابه، mawashi ura mawashi، yuko، tobi geri وما شابه، ولكن في les compétitions généralement نشوفوا بلي c'est-à-dire les points، les athlètes يحوسوا غير على ال waza-ari، غير بال gyaku ولا ال kizami. وراي الحكمة يعني؟ الحكمة هي يستعملوا بزاف les gyaku و les kizami parce que هي حركة سهلة باش تسجل الهدف تاعك. الرياضي en général وال karatéman ماهوش عنيف في الزنقة، est-ce que c'est-à-dire ال karatéman يضارب في الزنقة ولا ما يضارب؟ généralement les sportifs كاع calmes، mais كاين وين لازم تحتاج لهذاك الشيء، exemple تدافع على نفسك، هذا ما كان. donc انتم صراتكم وين دافعتوا على نفسكم في الزنقة هكذا؟ كاين وين تصرا. واش صرا له هذاك اللي زعفكم؟ demandينا منه سماح. هو حقرنا و demandينا منه سماح. يعطيكم. انا الحمد لله كرياضه الكاراتيه هذه رياضة اخلاق، حاجة الاولى اللي تربي، اللي تعلمك تولي calme، تشد في الاعصاب تاعك، تشد فيهم، ت contrôler روحك بزاف، وبعض الاحيان لازم تحتاج تدافع على نفسك. ولاد عمي la famille كاع كانوا يديروا كاراتيه، وكنت شغل نشوفهم بقى هكذا يبداو يهضروا عفايس ما نعرفهمش كذا، قلت والله غن essayer karaté. كاني في 11. كاين salle قدام الحومه، كنت نروح مع بابا تما نشوف، كان خويا كبير يدير. حبيت هذا sport ودخلت نديرو، الحمد لله راني. دوك تسمى spécialité kumite؟ Combat 1 contre 1. انت spécialité kumite ثاني؟ Kumite هي بكري كنت كاتا وكاسي. صح. وقتها kumite. يعطيكم الصحة ولادي. انا نسمع يديروا شي واحد العيطه هذيك، واش العيطه هذيك؟ الكيا؟ اليهاره يخرج، لازم يخرج. Exemple راني معاك هنا، انا attaquيت في ال vide بلا ما نعيط، mais شوف كي يكون exemple كي خرج la technique تخرج خير وخير، تكون la vitesse وتكون la force. لو كان ت attaquer exemple هنا ن attaquer gyaku ساكت ما يعطيكش l'arbitre، وتخرج يخرج كيما نقولوا من الكرش، حس باللي فيها la force. راني هنا معاه. يسموها ياهارا. هذا هو الكياي. احنا الفريق نادي فرسان برج البحري، نشكروا كاع المسؤولين les grands bleus اللي استقبلونا من احسن الاستقبال ورؤساء النادي هذا. سنسيري.